لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فطيبوا أفواهكم بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين يا رب العالمين. وبعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد أمر الله بالتقوى في آيات كثيرة في كتابه العزيز، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أسأل الله جل جلاله في أول هذه الجمعة أن يوفقنا للعمل الصالح، وأن يرضى عنا، وأن يديم علينا الأمن والأمان والسلامة والإسلام، وأن يكون مع المرابطين على الثغور. أسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل شهداءهم، وأن يقوي شوكتهم ويجمع كلمتهم، وأن يحرس البلاد والعباد من شر الأشرار ومن كيد الفجار ومن حقد الحاقدين ومن حسد الحاسدين، وأن يحفظنا برحمته والمسلمين في كل مكان. حديث اليوم هو في معنى من المعاني التي ربما تنتشر بأشكال متلونة ومختلفة، وربما تمر على الإنسان ثم لا يعيها بشكل تام، أو لا يضعها في مقدارها وفي مكانها العظيم. وما أكثر هذه المعاني التي ربما تمر علينا مرور الكرام وتستشري في المجتمعات، ثم أن الإنسان لا يلتفت إليها ولا يضع لها الحد الذي يعرف فيها مقدارها وتأثيرها على حياته وعلى آخرته. الموضوع الذي يريد أتحدث عنه اليوم من الموضوعات التي تنتشر ويأخذ صوراً وأشكالاً في تغلغله بين الناس، والعجيب أن هذا الموضوع واضح في ميزان الشرع مقامه، والنهي عنه أوضح، والنبي صلى الله عليه وسلم أشار بإشارات كثيرة في بعض الأحاديث على أن هذا الموضوع خطير، وقرنه بالشرك. هذا الموضوع هو قول الزور وشهادة الزور. قبل أن أدخل في بعض المعاني التي أريد أن أركز عليها اليوم لنفهمها بلغة الواقع، ما هو الزور؟ الزور في اللغة هو الميل عن الحق، يعني هذا التعريف اللغوي، الميل عن الحق. أما في تعريف الاصطلاح فيقول أبو هلال العسكري، يقول: هو تحسين الشيء أو تحسين الظاهر حتى يظهر حسناً. الصورة أنه شيء جميل، هذا هو الزور، شيء جميل حتى يتوصل به إلى الباطل. فهو تغيير المسألة، الكلام أو الموقف، وتجميله وتحسينه ووضعه في دائرة أو في قالب الإقناع فيقتنع الإنسان، وهو في حقيقته باطل، فتسقط به الحقوق وتؤخذ به الأموال ويحلل به الحرام ويحرم به الحلال. لذلك لما نستعرض حديث النبي عليه الصلاة والسلام الوارد في البخاري ومسلم، كيف كان النبي عليه الصلاة والسلام يتحدث في ذلك الموقف في حديث أبي بكرة رضي الله عنه وأرضاه، قال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ يا سادة، نحن حفظنا هذا الحديث ونحن في أطفال كنا في المدرسة، عندما كان يردد الأستاذ هذا الحديث، لكن ربما فات علينا أن نعي أكبر الكبائر، أعظم الكبائر. وتحدث النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المقام فقال: الشرك بالله. الشرك
والذي يشرك بالله قد حرم الله عليه الجنة، إن الله لا يغفر أن يشرك به. ثم قال عقوق الوالدين، ونحن نعلم في ميزان الإسلام ما هو قدر الوالدين، والوالد أوسط أبواب الجنة. ثم الحديث يأتي بصورة عجيبة. طبعا جاء في رواية البخاري وجلس وكان متكئا، ورواية مسلم كان متكئا فجلس، ألا وقول الزور وشهادة الزور. رددها ثلاثا حتى قال الصحابة ليته سكت. قبل أن أتكلم عن الحديث، البعض ربما يفهم هذه الجملة في ختام الحديث أن الصحابة تمنوا أن يسكت النبي صلى الله عليه وسلم من باب أن سئموا من حديثه. حاشاهم وحاشاه صلى الله عليه وسلم. اقرأوا ما قاله ابن حجر العسقلاني وغيره من شراح الحديث ليدرك الإنسان بأنهم من أدبهم رضوان الله عليهم أجمعين أنهم لما رأوا هذا الموضوع قد أزعج النبي صلى الله عليه وسلم قالوا ليته سكت حتى لا يزعج نفسه. ليته سكت لأنهم رأوا تأثر النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول وكان متكئا، تخيل قام عدل نفسه وجلس عليه الصلاة والسلام، ثم قال ألا وقول الزور وشهادة الزور. المرة الأولى وصلت الرسالة، لكنه كرر ليدرك السامع بأن هذا الموضوع عظيم لا يتهاون فيه ولا يمره ولو كان في مصلحته. ما أكثر المصالح الشخصية التي تدعو الإنسان بأنه يشهد أو يغير أو يبدل أو يعدل من أجل أن يلقى نصيبا في الدنيا، وما يدري أنه في تلك الساعة يحكم على نفسه بالهلاك. من صفات المؤمنين كما في سورة الفرقان والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. الإمام ابن حجر العسقلاني أو الإمام الذهبي رحمة الله عليه في الكبائر طبعا عد هذه من الكبائر بل من أكبر الكبائر كما جاء في نص الحديث، فذكر أن الإنسان بشهادته للزور وبكلامه، وطبعا هذه الشهادة قد تكون شهادة في محكمة وقد تكون في وسط العائلة أو في العمل أو في الشركة أو في المؤسسة، عد ألوان هذه الشهادة كيف تقع في أرض الواقع. قد تكون هذه الشهادة في داخل البيوت في الأسر ويشهد لفلان، وأحيانا تأتينا الإنسان نوع من العنصرية، هذا قريبي. الحق لا يعرف قريب أو بعيد، الحق أحق أن يتبع. كم من الناس من يشهد لأجل فلان أو إما مصلحة، والله مصلحتي مع فلان أكون مع فلان، حتى لو كان الكلام لا يبنى عليه أحكام، يقف معه وهو يعلم في قرارة نفسه بأن فلان أخطأ أو كلامه غير حقيقة أو لا يستحق أو فلان أولى. كم كتم الناس من أجل مصالح شخصية أو منفعة دنيوية، ويكذب ويفتري ويزور ويبدل من أجل هذه المصالح. وما هو مقامها؟ سأتي إلى مقامها. من أخذ شيئا ليس له، ما هو مقامه في الإسلام؟ ذكر الإمام الذهبي رحمة الله عليه أن الإنسان بشهادته للزور فهو يرتكب مجموعة من العظائم، أولها أنه يكذب ويفتري، وقد أسلفت في الجمعة الماضية ما هو ميزان الكذب في الإسلام أو مقام الكذب. أو يكذب المؤمن؟ قال لا، وما زال الرجل في حديث ابن مسعود يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. من الناس للأسف أصبح الكذب صنعة عنده، تشهد أشهد، يقف مع الناس، عنده المصلحة هي الأساس، غير الذي يأخذ مال على هذه الشهادة ويدفع له ليوقع ويفعل وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. الثانية أنه أسقط الحق لمن شهد عليه، لو كان حق دم أو حق مال أو حق عرض، عندما تشهد على شخص وهو له الحق
فأنت تحكم عليه بأنه ليس له حق، تسقط حقه. هذه عظيمة من العظائم، إسقاط الحقوق. المفترض أن الإنسان يحق الحق، يقف مع الحق، ينصر الحق، فكيف بمن يأتي بخلاف ذلك؟ هذه عظيمة. الثالثة، الشخص الذي تظن أنك نفعته ونصرته وساندته وأسعدته وشكرك وأكرمك وقدمك ورفع منصبك، هذا الشخص الذي شهدت له وهو لا يستحق قطعت له من النار، سهلت له طريق إلى النار. لما؟ كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قضيت له بحق مسلم فإنما أقطع له قطعة من النار فلا يأخذها. وفي رواية: فإنما أقطع له قطعة من النار فليأخذها أو ليدعها. بالمقياس الدنيوي أنت تنفعه، لكن والله بالمقياس الحقيقي لفهم هذه الدنيا وأثر ذلك في الآخرة، هذا الشخص الذي شهد لك مع علمك وعلمه بأنه لا حق لك، إنما هو يسهل لك طريق النار. هذا الذي يؤدي بك إلى الخسارة الحقيقية. وقس ذلك بمقياس الحق وبقياس المولى، عندما تأخذ حق ليس حقا لك وتستبيحه لنفسك. إذا كان شبر واحد مو كيلو في كيلو، شبر واحد، من اقتطع قيد شبر بغير حق طوقه الله من 7 أراضين يوم القيامة. كيف يستمرئ البعض الحقوق ويدفع لمن يزور ومن يبدل ومن يشهد وهو يعلم. الإشكالية أنه يعلم تمام العلم أنه ليس له حق. هذه عظيمة. وهو أنه عندما يشهد الإنسان لإنسان والله لا يسعده وإنما تقطع له من النار. هذه العظيمة الثالثة. العظيمة الرابعة والعظيمة أيضا، أنك أبحت ما حرم الله. الحلال والحرام عند المولى، هو الذي يحلل وهو الذي يحرم. أنت تسيء الأدب عندما تسلك هذا السلوك. نحن نسيء الأدب عندما نأتي ونقول وكأننا نقول: يا رب أنا أعلم الحلال من الحرام، أنا الذي أعطي وأحدد ما هو الحلال والحرام. الحلال والحرام عند المولى، هو الذي يحكم. هذا شرعه وهذا دينه، ونحن لنا العبودية والتسليم المطلق. هذه 4 من العظائم تكفي بأن الإنسان يبتعد، لأنه طريق إلى النار. ولو تخيل الإنسان والنبي صلى الله عليه وسلم وهو يحدث هذا الحديث، وعندما غير جلسته وجلس ثم كرر، يقول الإمام الصنعاني رحمة الله عليه: ولما كرر ذلك؟ أولا للدلالة على هذا المقام، مقام أن شهادة الزور وقول الزور عظيم، بأن الإنسان يكذب ويزور ويبدل وأنه لا يظهر الحقائق. ثانيا لسهولتها على لسان المرء واستخفاف الناس بها. سهلة أحيانا قول الزور وشهادة الزور كلمة، فعل نعم فعل، رأيت نعم رأيت، فقط كلمة والله في نص سطر، لكنها شهادة عظيمة، شهادة كتبتها على نفسك، فإما لك أو عليك. فإن كانت لك وشهدت بما رأيت وما حدث، هنيئا لك، لأنه من دعي إلى الشهادة وجب عليه أن يلبيها. وإن كانت عليك، أعد جوابا للمولى في يوم الحساب، يوم لا تذهب لا شاردة ولا واردة. الحكم هو المولى، والحق واضح والميزان دقيق، والطريق طريقان، فريق في الجنة وفريق في السعير. أسأل الله
أن يصلح من أحوالنا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله حق حمده ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لك الحمد ربي حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأصلي وأسلم على الهادي البشير والسراج المنير الذي بعث في هذه الأمة ليخرجها من الظلمات إلى النور ومن الجهل إلى العلم ومن الضلال إلى الهدى، فصلوات الله وسلامه عليه. أيها الفضلاء، ولو استعرضنا القرآن لوجدنا أن الزور ذكر في كثير من الآيات، والعجيب أنه ارتبط بالشرك أيضا. واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور، ربط بالإشراك، بالمعصية التي لا يقبلها الله ولا يرضى عنها ولا يغفرها، ثم يتهاون بل تأثير. ربما بعض الناس يأتي في باب العمل الصالح فيفعل من الصدقات العظيمة والكبيرة، لكن هناك بعض الملفات المتعلقة بحقوق الخلق يتهاون فيها. وهل تؤثر ذلك؟ وهل تؤثر أعمام الأعمال الصالحة هذه الموبقات؟ نعم. ولو رجعنا إلى الصوم لسمعنا حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم: والصوم جنة وباب الريان والصائمون إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. اقرأ عشرات ومئات الأحاديث في فضل الصيام وأجره. وإنما يوفى الصابرون أجرهم، أي الصائمون كما عند كثير من المفسرين، أجرهم بغير حساب. مع هذا المقام يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه أو شرابه. القضية ليس فقط عبادات يقدمها الإنسان في جانب ثم يرتكب بعض الموبقات، وهذه الموبقات تؤثر وتسبب شرخ. كم في شهادة الزور من ظلم، وكم في قول الزور من إسقاط الحقوق. كم سجن إنسان بسبب شهادة زور مزيفة، كم أخذ حقه، كم شقى وتعب في السنين وهو يجمع ماله ليبني ويشتري أرضه، ثم يأتي من يشهد عليها بأنها ليست له ويزور ويبدل ليأخذها منه. كم مثل هذه القضايا موجودة. ثم إن رميت هذه المسألة على القاضي، لأن القاضي يحكم بالدلائل والقرائن التي عنده، ولا تظن أن حكم القاضي لك، سواء قاضيا في محكمة أو قاضيا في العائلة أو قاضيا في العرف بين الناس، هو يحكم بالدلائل والقرائن. والنبي صلى الله عليه وسلم وضح هذا المعنى في أكثر من نص ليبين أن المسألة عندك وليست عند القاضي، عندما قال عليه الصلاة والسلام في حديث أم سلمة رضي الله عنها: سمع النبي صلى الله عليه وسلم جلبة خارج البيت، خصومة، فخرج فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه ليأتيني، في معنى حديثه المتخاصمين، فلعل بعضكم ألحن من بعض، كلامه أبلغ، وإني أحسبه صادقا فأقضي له، فمن قضيت له فإنما أقطع له من النار، فليشأ أو فليأخذ ذلك أو ليترك. القضية ليست حكم تقول والله حكم، القضية أنت تعلم بأن هذا الأمر الحق هو لك أو ليس لك. الحقوق في الدنيا تسوى، ربما يغيرها الإنسان يبدلها، ربما يستطيع أن يرد لأهل الحقوق حقوقهم، لكن يوم الدين هناك إما حسنات وسيئات، والحاكم الذي سيحكم لا يفوت عليه شيء، تظهر عنده الحقائق جلية، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
والله يقضي بالحق، الله يقضي بالحق. فاستعد لذلك اليوم وانظر إلى حياتك، والسعيد من خرج من هذه الدنيا وليس في رقبته حق لمسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لرد الحقوق وإحقاق الحق ونصرة الحق. صلوا على الحبيب. أمر الله بالصلاة والسلام عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلاة وسلاما دائمين يا رب العالمين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن مع المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم كن معهم بلطفك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم كن معهم في أرض فلسطين. اللهم قوي شوكتهم واجمع كلمتهم. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم يوم قل الناصر وأعنهم يوم قل المعين، واجعل لهم من أمرهم فرجا يا أكرم الأكرمين. اللهم كن مع المسلمين المستضعفين في سوريا وفي أرض الشام وفي أركان، اللهم وفي العراق وفي اليمن وفي كل مكان يذكر فيها اسمك يا عظيم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم تقبل شهداءهم وداوي جرحاهم. اللهم ردنا وردهم إليك ردا جميلا يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح الراعي والرعية والقضاة والقضية، وأصلح الأمة المحمدية. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا، وأصلح له البطانة التي تعينه على الحق وتؤيده عليه. اللهم من أرادنا أو أراد بلادنا وبلاد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل دائرة السوء عليه بعزتك يا قوي يا جبار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.